سنة 1975 نادى ملك المغرب الحسن الثاني الشعب ديالو، قال في الخطاب: غادي نمشيو نحررو بلادنا بلا سلاح، غير بالإيمان. أكثر من 350 ألف مغربي ومغربية خرجوا من كل المدن، المصحف في يديهم والعلم في اليد الثانية، رجال، نساء وأطفال، كلهم قالوا كلمة وحدة: الصحراء مغربية. كانت المسيرة سلمية ولكنها كتبت عبر التاريخ. نهار 6 نوفمبر 1975، خطوة في الرملة ولكن أثرها باقي في قلوب المغاربة حتى اليوم. وفي هذا العام نهار 31 في شهر أكتوبر 2025 خدينا الصحراء ولات مغربية، والملك ديالنا محمد السادس نصره الله دار هذا النهار عيد وطني وسماه عيد الوحدة. إلا عجبتكم القصة ديروا لايك واشتركوا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش توصلكم قصص واقعية جديدة من الحياة.